أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. الله نعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله قاری صاحب ته داد ورکوو بیا به انشاءالله قاری صاحب زور کوي که دغسې غلي ناست وي که نه بیا به قاری صاحب زور نه کوي. داد ورکوو چې څومره مو داد ورکړی دوره به قاری صاحب زور کوي. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن
ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت أحسنت ما شاء الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله أحسنت أحسنت ما شاء الله. أقم الصلاة ما شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. الله نعرة تكبير عظمة القرآن، نعرة تكبير عظمة القرآن، عظمة الصحابة، نعرة تكبير قرآن مثال. ما شاء الله ما شاء الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله ما شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت ما شاء الله. اللهم زد فضيل ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. ما قصر شيخ أحمد، بارك الله فيك. وقل رب أدخلني مدخل صدق. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زدنا ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. الله يحفظك من عين السوء. ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا ما شاء الله. اللهم اغفر لي ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ما شاء الله. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لا شك فيه. لا يزيد الظالمين إلا خسارة. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته أحسنت وأجملت يا شيخ أحمد. الله يحفظك من عين السوء. ما شاء الله. الله أكبر. وايو داد وركو إن شاء الله نور بهترين تلاوتك. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي قل
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. هذا الجمال هذا الجمال. أحسنت يا شيخ. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. نعرہ تکبیر، شان قرآن، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء اسلام، مولانا فضل الرحمن، شہید ابن قائد مولانا فضل الرحمن، إلا رحمة من ربك إن فضله